السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا متابعينا الأحبة. قبل ما نبدأ بالشرح خلينا نصلي على النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. طبعا شرحنا اليوم مهمات الأسبوع السابع، بس يا ريت أتمنى من عندكم تنطوني لايك وتشتركوا بالقناة فضلا ولا أمرا حتى استمر هيجي فيديوهات شروحات الببجي موبايل. شباب، عندنا أول مهمة يقول التقط كوكتيل مولوتوف خلال 5 من المباريات في الوضع الكلاسيك. كوكتيل مولوتوف شايفين بالصورة، إيه هذا هو، يعني تدخل 5 مباريات، كل ما تدخل مباراة تلاقي واحد. تمام. اللي بعده يقول امنح 12 من الإعجاب لزميل الفريق. هنا ايش راح اسوي؟ راح تدخل مباراة كلاسيك، انت بكيفك تدخل مباراة كلاسيك او تدخل مباراة مستودع، انت بكيفك، بس لما تكمل المباراة تنطي اعجاب للفريق. تمام. اللي بعده يقول استبعد 2 من الاعداء باستخدام طلقات الراس في الوضع الكلاسيك. يعني تدخل مباراة كلاسيك. شباب، الوضع الكلاسيك مو مهم الوضع كان مصنف او مو مصنف، بس المهم يكون الوضع كلاسيك. تدخل مباراة كلاسيك تشوف لك لاعبين او بوتين، تضرب على راسه، على الخوذة ماله، طلق طلق تضرب على راسه. تمام. اللي بعد يقول الأسبوع السابع فقط انظي 100 من الدقائق في المباراة، يعني تنظي لك 100 دقيقة بالمباراة، المهم يكمل وياك. اللي بعده يقول اقتل 10 من الأعداء باستخدام بنادق الرشاش في أرنقل في الوضع الكلاسيك. البنادق الرشاش شايفين هذول اللي بالصورة، هذول كل بنادق الرشاش، يعني تدخل مباراة كلاسيك على خريطة أرنقل تقتل 10 لاعب بهذول السلاح. تمام. اللي بعده يقول اقتل 1 من الأعداء باستخدام بنادق الصيد في أرنغل في الوضع الكلاسيك. يعني تدخل مباراة كلاسيك هم على خريطة أرنغل، شايفين هذول اللي بالصورة، هذول كله بنادق الصيد. عاد انتو ايش تسموه، طابر او شوت جن، ما اعرف انتو ايش تسموه، تقتل لاعب واحد بهالسلاح. تمام. اللي بعد يقول افتح امداد الجوي 6 من المرات ضمن فريق في الوضع الكلاسيك. يعني تدخل مباراة كلاسيك بس بحدك، يعني بدون جماعة بدون تيم، لعب فردي. تمام. وتفتح امداد الجوي، شايف هذا اللي بالصورة، هذه امداد الجوي تفتحها 6 مرات. تمام. اللي بعد يقول اقتل 5 من الأعداء باستخدام الدي بي في أي وضع. السلاح الدي بي هذا هو، ها شايفين بالصورة، هذا سلاح الدي بي، تقتل 5 لاعب، عاد انت بكيفك تدخل مباراة مستودع أو كلاسيك، انت بكيفك. تمام. اللي بعده يقول التقط اسكار خلال 5 من المباريات في الوضع الكلاسيك. يعني تدخل 5 مباريات، كل ما تدخل مباراة لازم تلاقي سلاح الاسكار وتشيله مرة واحدة، عادي يعني شيله بزتها ما يصير، بس مرة واحدة تلاقيه وتشيله. تمام. السلاح الاسكار شايفين اللي بالصورة، هذا سلاح الاسكار. اللي بعده يقول الأسبوع السابع فقط سجل دخول للعب 3 من الأيام إجمال. يعني هاليوم دخلت على المباراة، باكر عقبه راح يكمل هالمهمة وياك. اللي بعده يقول دمر 2 إطارين مركبة في الوضع الكلاسيك. يعني تدخل مباراة كلاسيك، شوف لك سيارة تضرب على التايات ماله بس، يعني تفجر تايتين بس. تمام. نحن بالعراق نقول تايات، عاد ما أعرف انتو شو تقولون، تسمونه إطار، انتو بكيفكم. اللي بعده يقول استعد 100 من الصحات في الوضع الكلاسيك. شوف شباب، بهذا السيزون اني اشقد مستخدم هاي المكتوب من المية اشقد 53، يعني اني كنت استخدمت هذا الايش 53، لما يصير 100 راح يكمل هالمهمة وياي. عندنا اخر مهمة يقول التقط مخزن ذخيرة موسع سريع 1 من المرات في الوضع الكلاسيك. مخزن ذخيرة إيه هذا هو، تدخل مباراة كلاسيك مرة واحدة تشيله وتمام، والمهمة يكمل وياك. تمام. طبعا شباب ايش عندكم سؤال شيء اكتبوا بالتعليقات اني اجاوبكم. ووصلنا الى نهاية الشرح. طبعا اذا استفادت من الشرح صلي على النبي، اكتب لي بالتعليقات اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، ولا تنسى لايك واشتراك بالقناة ليصلك كل ما لدينا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.